السلام عليكم الاخوان، صافا بخير، كلشي مزيان. كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. معكم عبد الهادي ميري. اليوم غنشوفوا une petite simulation sur la plateforme de la formation à distance Electude. دونك اول حاجه كنشكروا الناس ديال سي دي سي على المجهودات اللي بدلوها باش يوفروا لنا هاد لا بلاتفورم. دونك اول حاجه غادي نمشيو ندخلوا لا بلاتفورم ديال هاد Electude. كتمشي هنا للجنب اغوش غتلقى سيميلاتور اليكتود، كتكليكي عليه. ملي كتكليكي عليه كيطلع لك هاد لي دوسي. عندنا نوسيون دو باز، نيفو افونسي، سبيسياليست. حنا غنمشيو غير نوسيون دو باز. هنا كيطلعوك بزاف ديال لي سيميلاسيون اللي تقدر دير. دونك عطا الله ما يدار في هاد السيستم هذا. دونك غادي نمشيو للسيميلاسيون الاولى اللي كتهضر على واحد البروبليم اللي هو لا بوبين داليماج 4 ديفيكتيوز interruption de la bobine primaire. Donc غنكليكيو لهاد لا سيميلاسيون. هنا كيطلعوا يعني شنو هو السيميلاتور اللي غتخدم به، ديفيون شنو هو البروبليم، لوردو دو طرافاي، اوتي ديسپونيبل اكسيتيرا. دونك حنا غنمشيو نديرو ديماري لو موديول. هنا كيطلع لك اوردر دو طرافاي. لو كليون سو بلان كو لو موتور تشوز تروفي لا بوبين داليماج défectueuse et remplacer là. Donc خاصنا نلقاو هاد لا بوبين داليماج اللي داير هاد البروبليم ديال غاطي داليماج. نحيدو هاد لوردر دو طرافاي. دونك اول حاجه غادي نمشيو نديماريو الطوموبيل. دونك ملي كيجي عندنا الكليون، دونك خاصك دير واحد البروسيسور دو دياغنوستيك، واحد لي زيتاب اللي خاصك تتبعهم باش نعرفوا بروبليم. دونك اول حاجه نتاكدوا واش كاين بروبليم ولا لا. دونك غنديماريو السياره tableau de bord. Donc طوموبيل ديمارات فعلا الموتور كيفيبري كيترعد، و لا لامب بيان لانديكاتور ديال تشيك انجين شاعل في طابلو دو بور، في طابلو دي زانستريمون. او غادي نسكتو السياره، نديرو دوزيام بوزيسيون ديال كونتاكت، باش نجيبو لاباراي دياغنوستيك. هي كاين هنا ايدونتيفيكاسيون دو فيكول. ضروري نديرو ايدونتيفيكاسيون بور ايطابلير ان بون دياغنوستيك. غنمشيو نديرو تو لي كود ديفو. دونك هنا طالع ليا لي كود ديفو. هنا طالع ليا غاطي داليماج ديتيكتير سور لو سيلندر 4. دونك هنا عندي ديسفونكسيونمون دو سيركوي بريمير سكوندير دو لا بوبين داليماج دي. دونك لا بوبين دي يعني الكار ا بي سي دي، يعني 1 2 3 4. مزيان. دونك يقدر يكون هاد ديفو ميموريزي، يقدر يكون اكطويل. دونك باش نعرف هادي خاصني افاسي. دونك ها ولات عندنا زيرو ديفو، با دو كود ديفو. نحيد لاباراي ونعاود نديماري السياره باش نشوف واش باقي عندي لو ميم بروبليم. دونك هي باقا البوله شاعله. دونك هاد لا لامب ديال التشيك انجين اللي كتبقى شاعله سينيفي كو لو بروبليم اي بريزون. دونك عندنا بروبليم اللي هو اكطويل. غنسكتو السياره، نعاود نديرو دوزيام بوزيسيون باش نجيبو لاباراي، نديرو ايدونتيفيكاسيون دو فيكول. نديرو ايدونتيفيكاسيون دو فيكول. دونك تو لي كود ديفو. دونك كيطلع لينا دابا هاد لي ديفو. دونك سي بون مزيان. نحيدو هاد لاباري دياغنوستيك. دونك عندنا بروبليم في لا بوبين نيميرو 4، كاتريام بوبين. دونك حنا باقي ما عرفناش دابا فين هي لا بوبين، واش الواحد كيبدا من هنا 1 2 3 4 او لا 1 2 3 4. حيت كاين دي كونستركتور اللي البوبين داليماج كتبدا اما من الكوتي ديال ديستريبيسيون، يعني رقم 1 رقم 2 رقم 3 رقم 4، يعني لو نومبر ديال لي سيلندر اولا لي نيميرو ديال لي سيلندر كيبدا من 1 2 3 4 من الكوتي ديال ديستريبيسيون اولا من الكوتي ديال لا بواط فيتال. يعني لا بوبين نيميرو 4 تقدر تكون هادي وتقدر تكون هادي. مزيان. نورمالمون خاصنا نمشيو لا دوكيومونطاسيون تكنيك ياك. بور لا دوكيومونطاسيون تكنيك ما لقيتش انا شي حاجه انا كتسينيفي ان بوبين هنا بالضبط، يعني شي حاجه كتقول لك ها هي يعني بحال في دونسومبل ديال كومبارتيمون موتور تقول لك ها البروميير بوبين.
دونك غادي نمشيو شيما دو كابلاج. ملي كتمشي شيما دو كابلاج، شيما دو كابلاج كيطلع لك هنا لي شيما ديال لي بوبين. دونك ملي كتجي هنا كطلع لك بوبين 1 بوبين 2 بوبين 3 بوبين 4. حنا باغيين هاد لا بوبين 4. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو هاد لي كولور ديال لي فيل ديالها. هاد الان فيها هنا اورانج بلو نوار، هادي فيها جون فير نوار، هادي فيها روج نوار بلو، وهادي فيها مارون غري نوار. دونك هادي هي لا بوبين نيميرو 4. هاد لا بوبين نيميرو 4 هي اللي عندنا بها الغرض. دونك ملي غادي تمشي حتى الكومبارتيمون موتور نقلبوا على هاد لي كولور هادو، نحيدو هاد الشيما دو كابلاج. دونك ملي غادي نجيو هنا غنلقاو ان دوك لي كولور اللي لقينا ديال لا بوبين 4 هما هادو. دونك هادي هي لا بوبين نيميرو 4. نقدروا نمشيو ديريكتومون ونبدلوا لا بوبين ونشوفوا، ولكن حنا بغينا نديرو واحد لي زيتاب اللي نقدروا نتبعوهم اللي هما دي زيتاب سامبل باش نلقاو بروبليم باللي كاين في لا بوبين مزيان. دونك هاد لا بوبين عندها 3 ديال الخيوطه، 3 فيل الكتريك. دونك غادي نمشيو للشيما دو كابلاج نعرفوا دوك لي فيل الكتريك دياولاش. الا مشينا هنا وشفنا هاد النوار هذا اللي جاي من هنا، هاد النوار غنلقاو انه جاي من لاليمونطاسيون. دونك هذا هو اللي كيجيب 12 فولت مزيان. وهاد الكري هذا هو الكوموند ديال الكالكيلاتور اللي كتكوموندي هاد الترانزستور. دونك الكالكيلاتور كتكوموندي الترانزستور بار هاد الفيل هذا اللي هو الكري مزيان. وعندنا المارون هو لا ماس ديال البوبيناج بريمير. هذا هو البوبيناج بريمير اللي غادي من هنا، وهذا البوبيناج سكوندير اللي غادي للبوجي مزيان. دونك هذا المارون هذا هو لا ماس ديال هاد لا بوبين. دونك غادي نديرو دي كونترول. دونك غادي نمشيو باش نكونترولي مثلا لاليمونطاسيون، نمشيو نجيبو الملتيمتر، نجيبو الملتيمتر كليكيو عليه هنا مزيان. هاد الطابلو غادي نحيدوه دابا باش نخليوه، غادي نخليو هذا شاعل، طابلو دو بور شاعل باش تبقى لنا لاليمونطاسيون الكتريك. غادي نمشيو باش نعرفوا واش جاي لو كورون الكتريك يعني لاليمونطاسيون ولا لا. نمشيو نديرو هذا في لاماس، ونمشيو نديرو هذا في لاليمونطاسيون اللي جايه من السيستم الكتريك. غنديرو هنا 20 فولت. دونك كاينه 12 فولت. دونك هنا في ليشيل غنديرو 20 حيت انا كنعبرو هنا قل من 20. دابا غنديرو 20 فولت. هنا في لي ميزور عطاتني 12 فولت. دونك ملي غنديماري ملي غنحيد كونتاك، دونك مشات درت كونتاك جات غنديماري. دونك ولات تقريبا 14 فولت. دونك لاليمونطاسيون كتجي مزيان طري بيان. دونك هنا لاليمونطاسيون اللي جايه للبوبين مفيها حتى شي مشكل. دونك لي فيزيبل لي رولي اكسيتيرا كلشي مزيان اللي جايبين لاليمونطاسيون الكتريك للبوبين. نمشيو نشوفو الشيما دو كابلاج، شوفوا شنو هما الكونترول لي كونترول نقدروا نديرو عاوتاني. دونك هذا الخيط هذا مزيان. دونك باقي عندي الخيط الاخر ديال لاماس، هذا ديال لاماس وعنده علاقه مع لاماس ديال سميتو. هذا الماغو عنده علاقه مع لاماس ديال الكالكيلاتور وبيان سور لاماس ديال لا كاروسري. دونك نقدروا نعبروا لاماس ديريكتومون من هنا، نديرو نحيدوها ونمشيو نديوه الماغو ونخليه نخليه راكب هنا في الكوس في لاماس. دونك هنا غندير، دونك هنا كاينه عندي كونتينيويتي يعني كاين لاماس، يعني لاماس دايز الكالكيلاتور ودايز لا بوبين. غنحيد. دونك هنا انا قطعت الكونتينيويتي، نعاود نديرها. دونك كاين لاماس. دونك في هذه الحاله هذه شنو اللي كيبقى لينا؟ كيبقى لينا
نبدلو لا بوبين. دونك مادام الكالكيلاتور مطلع لينا ان كاين كوبير في لو سيركوي بريمير، دونك الكالكيلاتور كتقرا كوريكتومون لي سينيو اللي كيطلعوا يعني في السيركوي ديال الترانزستور، وكتعرف باللي البوبين كتكوموندا ولكن ما كتخدمش. دونك غادي نجيو غنبدلو هاد لا بوبين، غنحيدو هاد الكونتاكت سميتو الكونيكتور ديالها. دونك غنحيدو الكونيكتور ديالها او كيتحيد بالطريقه لا بوبين، غنحيدو الكونيكتور ديالها ونحيدوها نبدلو. غادي نجيو هنا ونعاود كليكي فوقها لي رومبلاسي لا بيس، نرومبلاسيها نعاود نرجعها نركب الكونيكتور. غنحيد هاد الملتيمتر غنحيدها. غادي نجي هنا نعاود نديماري السياره. دونك الصوت ديال السياره تبدل، مبقاتش كترعد كما كانت، و هاد التشيك انجين طافيه. غنعاود نسكت، نعاود ندير لاباري دياغنوستيك. نيفاسي لي كود ديفو اللي كانوا ميموريزي، ونعاود ندير اون دوزيام ليكتور. با دو كود ديفو، غنخلي لاباراي نعاود نديماري. البوله طافيه مبقاتش شاعله، غنسكت وندير دوزيام بوزيسيون ديال الكونتاكت. دونك با دو كود ديفو، دونك مشى ديفو. دونك هادي غير اون بتيت ديمونستراسيون باش نعرفوا كيفاش نقدروا نستعملوا هاد المنصه ديال اليكتود، وهي منصه زوينه واعره بزاف. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه. السلام عليكم.